عليكم. C'est toujours معكم عمو جمال درويش العربي، toujours من مدينة عين مليلة. اليوم 6 أوت 2020 على شي أنا شوفوا هذا الكورنيش تاعنا deuxième تاع البلاد، en face les grandes surfaces علي بابا وما شابه ذلك. Autoroute زعما صغيرة، الحوانيت لهنا، c'est un centre commercial بامتياز، ملايير دور لهنا، والكناسة والقمامة دايرة رايحة. اشكون المسؤول واشكون المضرور؟ الله اعلم. السلام عليكم.